إن في ذلك لعبرة. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها أغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. تكبير! ما شاء الله مولانا، والله العظيم. والأرض بعد ذلك دحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها الله أكبر، ما شاء الله. يا سلام، سلم يا يوم يتذكر الإنسان ما الله سبحانك ما سعى. الله أكبر. وبرزت الجحيم لمن يرى. أعاذنا الله، سلمني يا رب. الله الله. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. الله سلمني يا رب. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. الله هنيئا لكم والمستمعين، ما شاء الله. الله الله. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. ما شاء الله، ابدعت مولانا.